البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي عالم مايا. الفيديو ديال اليوم غادي يكون عبارة عن طريقة تحضير بريوات بالكاوكاو ناجحين وسهلين ان شاء الله من اول تجربة. هاد البريوات البنات صدقوني كيجيو ألذ من البريوات نتاع اللوز، يعني مكونات بسيطة كيطيحوا ارخص، مقادير سهله. غادي نحتاج هنا، انا غادي نستعمل يعني بعض المقادير اللي غادي نعطيكم. انا نعطيكم نفس المقادير. كنحتاج نص كيلو ديال كاوكاو بيض بلا قشره، حتى الا كان اللي بالقشره البنات يكفي اننا نديروه فشي اناء ونسخنوا الماء حتى يغلي وندخلوا عليه، نخليه واحد 4 ساعات ومن بعد نفسخوه. من بعد غادي نديرو له واحد 3 معالق كبار نتاع الزيت العاديه وندخلوه للفران. ما يتحمرش بزاف البنات، هنا واخا الكاميرا كتبينو محمر ولكن لا، محمرش بزاف، غير ينشف لنا بديك الماء ويبقى لنا غير زعر نديرو يعني زعر. غادي نحتاج 110 غرام ديال سكر سنيده، غادي نحتاج 2 خمارات او 2 سكر بنكهه زهره البرتقال، معلقه صغيره ديال الزبده، كيلو النار نتاع الغرقه. هادو هما المقادير البنات نتاع هاد البريوات ديالي، يعني ما كنحتاج فيهم لا ماء زهر لا حتى شي حاجه، يكفي انني كنسموهم فقط بنكهه زهره البرتقال. غادي نطحن الكاوكاو ديالي المره الاولى بوحدو، والمره الثانيه غادي نطحن معاه سنيده نضيف لها هاد النكهه ونرجع معكم. بالنسبه لهذا راه فئه 7.5 غرام، يعني نص كيلو نتاع الكاوكاو كنستعملو فيه 15 غرام. انا غادي نقوم بهاد العمليه البنات. هنا البنات من بعد ما طحنت الكاوكاو ديالي مزيان، يعني ما يبقاوليش فيه دوك الطريفات، يتطحن مزيان، غادي نضيف له سنيده ونضيف له النكهه ديالنا. النكهه نتاع الزهر كتجي غزاله، كتجي يعني حاجه جديده، كتجي زوينه بزاف مع كاوكاو، خصوصا هذا البيض. هنا البنات غادي نخلط هاد السنيده مزيان مع الكاوكاو ديالي، ومن بعد نعاود نطحنهم مره اخرى، ولكن هاد المره البنات حتى يتعلق كاوكاو، حتى يطلق لي كاوكاو الزيت ديالو، يعني ماشي يولي جاري، ولكن يعني الى جمعته بيدي يتجمع، خصوصا اننا ما نساوش راه حمرنا مع 3 المعالق ديال الزيت. انا غادي نخدم البنات كاوكاو مع سنيده ومع نكهه الزهر، ونعاود نطحن كاوكاو ونرجع معكم. هذا هو كاوكاو البنات من بعد ما طحنتو مع السنيده وروح الزهر. هانتوما يعني طحنتو مزيان تطلق شويه ديك الزيت نتاعو، يعني الا شكلتو هكا الزيت كيتشكل، لذلك ما نحتاجش نضيف له زعما الزبده بزاف باش يتجمع، نضيف له غير شويه. البنات اللي بغاو يعرفوا شحال درت، انا درت كيلو نتاع كاوكاو معاه 220 غرام ديال سنيده، معاه معلقه كبيره د الزبده، ومعاه 4 نتاع خمارات نتاع روح الزهر. هادو هما المقادير اللي استعملت انا البنات، يعني كيحطوا خير الله كيحطوا تقريبا 3 كيلو نتاع البريوه. انا دابا غادي نضيف الزبده وغادي نخدم هاد المكونات ونرجع معكم. هذا هو كاوكاو من بعد ما كورته، يعني كويرات هكا صغار البنات، تقريبا شي 6 غرام 5-6 غرام على حساب كل وحده وكي كتحب الحجم د البريوات. انا كيعجبوني يجيو ما بين وبين. انا ديجا خدمت هنايا كما كتشوفوا، ها هما هنايا راه خدمت واحد الكميه، هانتوما كنخدمهم وتنخليهم يعني فهاد الحجم هكا، كنخليهم ينشفوا. من الحوايج البنات اللي ضروري يعني يكونوا حداكم باش ما تكثرش عليكم، يعني كثرت يعني الاواني وكثرت الشغل والتلفون تكون زافه. هنايا خلطت 4 المعالق كبار نتاع الطحين مع 3 المعالق كبار نتاع الماء. كنلصق انا الطحين احسن من البيض، حيت البيض البكه ديال الكشكوشه. هنا الزيت، ولا يمكن لكم تستعملوا
الزبده يعني تخليوها تذوب حتى تنشف، تولي يعني تحيد داك الماء اللي فيها، كيبقى غير الزبده بوحدها. انا الورقه البنات الا كانت نتوما عندكم الورقه كتكون باقا جديده وطريه، راه كتكون اصلا فيها واحد الكميه الزيت، ما نحتاج اننا نضيفوا لها زيت بزاف ولا زبده. انا غير لا لقيت شي حبات يعني هكا فيهم شحال كندوز لهم يعني دهنه غير خفيفه. بالنسبه للورقه البنات انا ديجا قطعتها، الا كانت الورقه كبيره كنقطعها على 7، الا كانت الورقه ديال الموس كنقطعها على 5. لا نوريكم هاد الطريقه. الورقه من الاحسن تكون مغطيه وحتى الكاوكاو يكون مغطي باش ما ينشفناش. نوريكم هكا بوحده. نتمنى الصوره تكون واضحه البنات. كناخذ هاد الحبه، كناخذ الورقه ديالي هنا ما نحتاجش ندهنها، كنوضعها هكا في الراس، كنطوي، كنحاول نعمر الجناب، نفرتد ديك الحبه ونحاول نعمر البنات الجناب مزيان ونقاد بصبعي، يعني يمكن نتحكم فيها كيف ما بغيت. كنزيد نعمر هاد الجنب. والبنات زيروا يديكم باش تكونوا تطويو يعني بحال هكا يتبركوا العجينه، وعاد طويو باش ما يجيوش دوك الفتحات في الريوس، حيت البريوه اللي كتكون متقوره هي اللي كتجي يعني واقفه مقنته مزيان ما فيهاش ديك الزياده. هنا البنات غناخذ المقص ديالي غنقطع بحال شكل مثلثات بهاد الشكل هكا، وغادي نلبسها نحشيها حتى تجي هنايا لتحت باش تجينا البريوه. عاد ناخذ شويه غير شويه البنات القليل فقط من الطحين وندوز هنا ونسد. هانتوما البنات ها البريوه مقاده وهاد جالس. وباش البنات تخدموا يعني وتسربيو يعني استوى عدد اكبر من الورق بحال هكا. هذا حصة بنتي الصغيرة. كنستفيني عدد 6 7 على حسب، وكما قلت لكم الورقة دائما البنات تكون مغطية. باش كديروا هاد الطريقة كتسهل عليكم الخدمة. هادو بانوا لي شويه، غادي نجيب غير كما كتشوفوا غير الشتا هكا دهنه خفيفه ديال الزيت. غادي نجيب الحبات ديالي ديال الكاوكاو. نتمنى الصوره بنا تكون واضحه هكا. ونبدا نطوي كما قلت لكم كنربطو هاد الجنب ونبسطو الكره ديالنا ونحاولو هكا الصبع ديالنا نقلبوه لهاد الجهه الاخرى. ها هي البريوه كتجينا عامره ونبركو في القناص مزيان البنات باش تجينا مقنته كما قلت لكم مزيان ما يجيوش دوك الفراغات. في عاوتاني الحبه الاخرى نفس العمليه كنديرها، كنحاول نعمر الجناب ديالي، كندير هاد الجهه هكا، كنحاول نعمر البنات الجناب باش ما يجيوناش الجناب يعني غير الورقه يعني العبه كامله، لان عاد تكون يعني الورقه والحشوه. البنات البريوه نتاع الكاوكاو ما كتجيش يعني في هذيك الحبه باينه، كتجي هكايا مسطه باش كيكون كاين فرق بينها وبين تاع اللوز. نتمنى هاد الطريقه الشرح تكون واضحه كما كتشوفوا هنا البنات، باش كل بريوه جايه مقاده يعني كتقطعوا على شكل مثلثات. سقناكم هاد الحبات وكتحشيوها في هاد الجنب هذا هانتوما. وراه كديروا شويه د العجينه وتلصقوا، وراه كل ما كانت البنات الورقه يعني طريه وجديده كل ما كتجيكم العمليه سهله. وكنحط على هاد الجنب البنات اللي لصقت فيه، يعني هذا لصقت هنا نحط عليه باش تمشي.
وراه قلت لكم كل ما عمليه، يعني كل ما كانت الورقه جديده وطريه كل ما. هنا من بعد ما درت الزيت البنات، يعني حمام زيتي تكون الزيت يعني كثيره باش البريوه تغطى من الفوق ومن تحت بالزيت. خص الزيت حتى تسخن مزيان. انا جربت واحد طرف الورقه باش عرفت بلي الزيت سخونه. غادي نبدا باول يعني البريوات الاولين اللي بديت نطوي. غادي نرمي البريوات ديالي وما نقيسهمش البنات، يعني ما نحركهمش، نخليهم يتقلاو في ديك الزيت. ونقص البوطه عافيه تكون مهيله، حيت هذا هو السر تقرمش لنا الورقه، يعني كتجي مقرمشه، هو ان البريوه ديالنا ما تخطفش. يعني ماشي غير طيب غير من برا الورقه، خص الورقه تاخذ وقتها مزيان في الطياب، راه كتاخذ يعني الوقت. غادي ندير كميه ونكمل القلي ديالي، ومن نقلي القليه الاولى نديرها تسقطر من الزيت، عاد نطفيها في العسل. غنكمل انا هكا كما قلت لكم. راه السر باش تجينا البريوه مقرمشه وما تلوناش من بعد مده، هو ان الورقه تقلى مزيان، خص العافيه تكون هابطه، هذا هو السر. ما كاينش لا واه ندهنوها مزيان الزيت فاش يكونوا كنلويو، لا، السر باش البريوه تجينا مقرمشه وتبقى الورقه واقفه ما تلوناش ما سيمانه ولا 15 يوم من القلي ديالها، هو ان خص الزيت تكون سخونه فاش نرميو، ما تكونش محروقه، تكون سخونه. وملي نرميو البريوه نقصو لاقصى درجه، نعطيو البريوه الوقت ديالها باش طيب مزيان من الداخل ومن برا. البنات ما نحركوهاش، نخليوها حتى تحمر، وحيت الزيت ديالها من جوج الجهات، ملي نشوفوها تحمرات عاد ديك الساعه نبقاو نقلبوها غير بشويه. كما قلت لكم ملي نسالو القليه ديالها نديروها تقطر واحد 5 دقائق بيد ما رمينا القليه الاخرى، وملي نقربو نحيدو القليه اللي عندنا فوق النار عاد نطفيو الاخرى في العسل. والعسل البنات خص تكون سخونه، حيت البريوه غادي تكون عندها بارده. بالنسبه للعسل انا غادي نضيف لها واحد 2 معالق نتاع الجليكوز. البنات اللي تفرجوا في الوصفه نتاع العسل يعرفوني علاش كنهضر، والبنات اللي ما تفرجوش انا نخلي لكم الرابط نتاع الفيديو تحت هذا الفيديو نيت. انا غادي نكمل العمليه ونصور لكم المراحل. هنا جزء من البريوه البنات من بعد ما قليتها ودرتها فوق الكاغيط باش تنشف، حيت هي ما تكون شاربه زيت بزاف، يعني الا درناها في الكسكاس ولا نشوكه باش تقطر من الزيت ما غاديش ينزل منها الزيت. يعني من الاحسن منين نحيدوها من الزيت باش تكون تتقلى نحطوها فوق واحد الورق واحد 2 دقائق غير نشفنا شويه من الزيت ورميوها في العسل. انا البنات هنايا حمرتها كتعجبني تجي محمره، هانتوما يعني كيما قلت لكم بريوه كتجي مقنته واقفه. وهذا جزء هو عندي في العسل. هنا العسل ديالي يعني سخنته شويه ودرت له واحد المعلقه نتاع الجليكوز وخليته حتى برد واحد شويش، يعني ماشي يبرد في خطره، حيت راه البريوه واخا كنخليوها واحد 2 دقائق راه كتبقى سخونه، هي راه كتولي تسخن العسل. غادي نصفي البريوه ديالي. العسل البنات واخا كتكون عندكم العسل شويه خفيفه، راه اون فوا كديروا لها داك الجليكوز راه كتولي لاصقه وكتبقى فيها واحد اللمعه خاصه حتى المعسلات، لان المعسلات كيبقاو كيبريو. تقطروها، حاولوا تقطروها مزيان واخا هي راه تعاود تقطر. البريمات على حسب كل وحده وشنو كاين اللي ما كتبغيش تحمر بزاف تبقى زعراء، يعني ما بيني وبينك انا كتعجبني محمره. وراه البنات فيها واحد المذاق خطير خطير جدا. هاد البريوات انا سنين وانا هو اللي معتمده، كيجيو مغايرين وفيهم ديك النسمه نتاع الزهر غزاله وكيجيو معلكين من الداخل، وراهما كيبغيو البنات الوقت ديال الطياب. يعني خلي الزيت تسخن مزيان ورميهم وخليهم يطيبوا، نقصيلهم يعني نار مهيله، خليهم يطيبوا على خاطرهم ما تكثرش عليهم التحراك. راه كل ما طابوا مزيان كل ما الورقه كطيب يعني مزيان من برا ومن الداخل وكيبقاو لنا مقرمشين.
بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الجليكوز ولا ما داروش الطريقه ديال العسل اللي درت انا، يعني خص العسل تكون بارده باش يطفيو فيها البريوه باش تشد لهم. ومن الاحسن البريوه نحاولوا نخليوها اطول وقت ممكن يعني في العسل باش تشرب لنا مزيان. كيلو ديال الكاوكاو انا هزت لي 2 كيلو العرض ديال الورقه بالضبط، يعني كتعطي علينا 3 كيلو ونص نتاع البريوه. انا كتحط كميه يعني كبيره تقريبا 200 حبه، 200 190 على حسب انتي قداش درتي الحبه ديال البريوه ديالك، حبه يعني العماره الحبه كاوكاو. انا البنات غادي نستمر هكا، غادي نحيد القنيه اللي عندي بالزيت نحطها تنشف فوق الورق ونطفيها في العسل ونرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي للبريوه ديالي، الطريقه باش تحتفظوا بها في المجمد ولا في الثلاجه. هذه هي البريوه ديالي، حطت لي هذه الكميه، راه كميه كبيره البنات واخا تتبان يعني ماشي بزاف في الكاميرا، راه خير الله تبارك الله. هذه هي القنيه الاخرانه ديال هذا العسل. راه البريوه البنات كما قلت لكم نقصوا عليها العافيه، قتلوا البوطه الخضراء وخليوها تحمر على خاطرها. وبالنسبه للبنات اللي يبغيو يديروها في الفريغو غادي تاخذوا بواطه تفرشوا فيها يعني ميكا ولا بابي اليمونطير، ديروا طبقه وليو عاوتاني غطيو عليها بالبابي وليو ديروا طبقه دو عليها في الفريغو ولا حتى غير في الثلاجه البنات راه كتبقى مقرمشه. البنات اللي يبغيو يديروها في المجمد خضراء عادي يقليوها، يعني ما كتبقاش الورقه ملي تتقلى غادي تكون مقرمشه، ولكن راه الا فاتلك غير واحد 15 يوم تتولي ترخى الورقه. ومن الاحسن البنات البريوه لا طويناها مثلا في الليل نخليوها حتى الصباح نقليوها، لان نغطيوها بشي زيف وفاش نكونوا تنطيو نخليوها تنشف منين نبغيو يعني نعسو ولا نخليوها تبات نغطيوها بشي زيف راها كتصبح شاده في راسها وناشفه اكثر. هذه هي البريوه ديالي ثم كتجي مقنته ومقاده. نتمنى الوصفه اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وإلا تبعتوا المراحل والطريقه غادي تجيكم بريوه ان شاء الله ناجحه من اول تجربه. ما تنساوش ديروا جيم وبارطاج لا فيديو، تابوناو في لاشين الا كنتم مازالين جدادات. نتلاقاو في حصه جديده وفيديو جديد على قناتي ان شاء الله. استودعكم الله. هذا هو الشكل النهائي نتاع البريوه من بعد ما حيتها من العسل وخليتها سقطرات مزيان. كما كتشوفوا البنات كتجي فيها ديك اللمعه نتاع الجليكوز وما كتجيش شاربه العسل بزاف، يعني كتجي واخده الحق ديالها في العسل. انا ما كتعجبنيش تجي معسله بزاف، راه كتجي لذيذه البنات وتبقى مقرمشه الا تبعتوا المراحل والنصائح اللي عطيتكم. كما قلتلكم البنات اللي بغاو يعني يخزنوها يديروها في بواطه ويفرقوا بين طبقات بابي اليمونطير ويديروها في الفريغو حتى يبغيو يستعملوها يجبدوها غير واحد 2 دقائق راه كتسلق. هذا هو الشكل النهائي ديالها البنات. نتمنى الوصفه اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا جيم وبارطاج لا فيديو، تابوناو في لاشين الا كنتو باقيين جدادات. نتلاقاو في حصه جديده فيديو جديد على نفس القناه. استودعكم الله.